مرحبا. هلا عيني. نسيت شالي هنا بالمحل؟ صح، والبارحة لحقتك بالسيارة كنتي وما قدرت انطيك اياه، ما لحقت. اعطيني اياه. بصراحة ما اعرف شو اقول لك. شو تقولي لي؟ خفت لا يضيع بالمحل، اخذته وياي بالبيت ضميته، والصبح ما لحقت اجيبه وياي. ما لحقتي؟ لا حبيبتي قولي غير كذبة، قولي شفته غالي وعجبني وبكته. دا اقول لك ضميته، انا لو اريد ابوقه ما كان قلت لك لقيته وضميته يمي بالبيت. باكر ان شاء الله تلقيه هنا. سمعيني لك، هذا الشال خطيبي جايب لي اياه، يعني حرير طبيعي، فتطلعين بالشال لا طيح حظك. ما اتوقع يستوجب تحكين وياي بهيك طريقه. رويده شلون تحكين شوي الزبونه؟